جديد. صدق ما يخالف. تحكي؟ ما يخالف، ما يخالف، وانا اساعدك، ما يخالف. لا تجي نصيحة. لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا مثل شباب، انتم بخير وكنت مقطع جديد يا حبيب. okay شباب، طبعا اليوم جيتكم بحلقة جديدة بسيرفر سبيد كرافت، او مثل ما تشوفون طبعا هذا بيتي، طبعا تطويرات، تحسينات، يعني شيء بسيط. كيف مع الاسف الفيديو السابق طبعا ما جاب ذاك الدعم. بالمناسبة قبل ما ابدا الفيديو، ركبت resource pack. ايش رايكم بهذا resource pack؟ okay شوفوا، يعني المهم مو بس يعني بلوكات وهذا السوالف، يعني لا حيوانات ولا اسلحة. كيف هذه الغرفة اللي صارت غرفة النوم، او هاي الغرفة، هاي البلازما مالتي هنا بعد بس حاسبة، وهذا المخزن هو المخزن يعني ظل مكانه. بس جمعت clay. كي طبعا سويت هاي في الشي. طبعا تطويرات فاشلة. okay انا ادري. ف الفيديو السابق ما وصل ذاك الدعم، يعني مع الاسف، يعني ما ادري، انا كنت متوقع انه راح يوصل دعم ذاك الدعم الخرافي. okay ف ما ادري، يعني اتمنى يعني نوصل 250 like، لان انا راح اسوي لكم فيديو شقاق. okay اذا وصلنا 250 like راح ارجع اعيدها. اليوم راح نفجر بيت رضا. يلا يلا يلا. okay فطبعا انا قبل شويه حضرت، جبت TNT. okay هو طبعا بقت من يم TNT، بس طلعت غراضه كلها هناك بابا حتى لا يزعل. او طبعا ما مركب OptiFine. طبعا هنا باخر اشوفكم لحظه. اي TNT. okay اوه وين هاي slab هياته؟ بس طلعت غراضه، يعني با صفيت البيت كله والمخزن ماله هياته هياته. okay خليها واحدة هنا. طبعا ما ادري يعني، وخليت هنا لحظة، خلينا ندرس TNT همينة. خلي واحدة هنا، واحدة هنا، واحدة هنا. طبعا هسه اخليه TNT وراح اخابر اقول له رضا تعال سويت لك مفاجأة. okay طبعا انا خليته هنا كافي، بس خلنا نصعد فوق. okay راح اخابر اكون بلكي كود بلكت موجود وجاوبني. okay حلو. او ما اريد اخاف تبين منه من الجام. لحظة. okay هيك واحدة هنا، او واحدة هنا، واحدة هنا. ونخلي له هنا نحشيها حشي. طبعا صراحة ما ادري يعني، ما ادري يعني، اول يعني ما ادري يعني، ما اقدر اقول لكم شنو ردة فعله راح تكون، يعني ما ادري انا همين ما ادري، بس ان شاء الله ما يزعل. okay شباب، طبعا اذا وصلنا 250 like راح ارجع اسوي مقلب ثاني برضه. okay بس المقلب الجاي راح يكون اقوى من هالمقلب. خليه هنا، نخليه هنا. okay ونخليه هنا، ونخليه هنا. لحظة، جيباد خليه هنا، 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 هنا. okay خلينا نخليه هنا همينة. او لحظة من تبين، لحظة خل اخليه هنا من جوا. بس هسه اروح شنو هاي هنا جوا؟ شكو جوا؟ اوه تبين هنا والله. حلو هنا نخليها، خليها هيك. اوقف بس قبل خل اشيل لين انا سويت لي، او خل اخلي له هنا TNT بيها. تعال نشيل ال redstone كله. okay طبعا هنا، هنا، هنا شيل من يكون شيل شيت هاي، خاف انه بيروح يدوس على ال pressure plate ولا لا، لا يصير وضع ياكله. okay خلنا نطلع يلا. جيب ديارتين خلنا نغطيها. Okay، هسه تمام. لحظة، خل اخلي واحدة ورا البيت. هو بعد ما يحتاج بلش. تمام، والله ما مبينة. Okay، طبعا هسه اخابر، لحظة، خل اروح اخابر رضا على الفيس وبك يعني كون يجي، اذا ما جاء فجر بوحده. Okay، بس يعني كون يجي، اريد نشوف ردة فعله. طبعا هي الصناديق طلعت غراض يعني كلهن. طبعا هنا اكو مشروع، بس ما ادري اشوف لكم يعيشون ولا لا. هاي المهم راح اصيح رضا، okay، وارجع لكم. Okay شباب، طبعا خابرت رضا وقال راح اجي، بس المشكلة انه فلوس ما عندي. Okay، ف لحظة اسوي بلكة redstone على السريع قبل ما يجي. بلكة redstone عندي. لحظة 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 لحظة، لو لحق لو ما لحق. لحظة، انا عندي بلكة redstone هنا. لحظة، هو قال اني هسه حجي. طيب، بلكة. Okay، هاي حلو يا حلاتك. Okay، طبعا خبرته قال هسه راح اجي. هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. تعال تعال، اسال، مسوي لكم مفاجأة. وين؟ تعال تعال، والله مسوي لكم مفاجأة. وين؟ بالسيرفر، ايش بيك؟ سيرفر؟ ايه. Okay، ثواني بس. والله افتح اللعبة. مسوي لك شغل redstone ي خرافي. والله العظيم. يلا نشوف، خل افتح السيرفر واجيك، ثواني. Okay. اللعبة. Okay. Okay، دخلت. يلا، وينك وينك انت؟ ما كنت دا ارجع للبيت وانفصل النت. وين بالسيرفر؟ طلعت بعد، كنت دا ارجع للبيت من ناحية ال respawn. ها. السيرفر. Fuck، والله باليت هذا. Okay، غلس. Okay. يلا يلا. من دار تعال. العالم. Okay، جي. تعال تعال، بس اريد اصور مقدمة حتى اضيفها على الفيديو الجاي مالي، مال حق مال يعني شنو؟ سويت مال redstone، عندي فيديو راح انزله الباكر بالقناة، okay؟ Okay. فحبدا اصور، فانت ابقى. Okay، خل اشغل برنامج تصوير. واحد، اثنين، ثلاثة. Okay. واحد، خلينا اثنين، ثلاثة. نزاد دروعة. Okay، خلنا نزاد روعة. شمر هذني. Okay، واحد، اثنين، ثلاثة، واحد، اثنين، ثلاثة. تعال يمي. Okay، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا اهلا بيت الشاشة، ان شاء الله بخير. لكم مصطفى ورضا. يلا. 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 لا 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 لا، حركني حركني. Okay، بعدك ما شايف شيء يا معود، ضاو لكم مفاجأة خرافية. والله نشوف اذا حلوة. مع القمر. شو تريد؟ اعطيك diamond. فديتك، ما تقصر. ايه ما حلو. تقصر انا والله. انا طبعا منزل resource pack. بابا، راح افوت للبيت و بيتي غير. اي، وراسا انت Okay. مو راسا تفوت وراي. لحظة، مو شو اسمه، لا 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 تفوت لا تفوت. Okay، حضرها. فوت فوت. شنو هاي TNT؟ فوت فوت. صدق وقف. تحكي؟ شك، ايش بيك؟ يا هاي المفاجأة. لحظة. أوه. اوه، شنو مصطفى. هال chest؟ لا مصطفى، ايه. فارغ. يعني حتى موارد ما مجمع على مود ابني لي بيت جديد. صدق ما يخالف. تحكي؟ ما يخالف ما يخالف، وانا اساعدك، ما يخالف. لا تجي نصيحة. لا، خل اجي اشوف القهر، غراضه نصا طارن. يابا. نبا با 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 ال skeleton، لا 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 لا. خرب، ها شنو هنا؟ لحظة، لكن المخزن مالك. نص البيت، ها شنو؟ ها شو بساعة؟ المخزن مالك يطلع، مو ذا بيت بعد TNT، المخزن مالك يطلع المخزن لا. مالي. اوه. يلا، ما يخالف، انا اساعدك، عود. المخزن عود. طار. عود عود، اساعدك. لحظة، خلينا نذني What the fuck. ذني ال TNT يات، حرامات ما والله تفجر. كم TNT صرفت؟ والله فوق ال stack خذتي منك. ولا. لا يا الله. غراضك فوقها يعني فوقها. غراضك ما لا. لميتن. وين يا ما لميتين؟ تعال تعال، يحتاج اكتلك. لا لا. انه فوقها يقتلني، يعني فوق ما مفجرني، فوق ما مفجرني. ما يخالف. انت تعال. انت تعال. تبني لي بيت، انت تبني لي تعال. بيت. تعال اعطيك. ما تعال. عندي تعال. موارد. اوه. شطق. شنو هاي؟ والله هي على كل بلوكه 5 diamond ات، فانت احسب كم بلوكه بالبيت. تعال هذا انا عندي بلوكة diamond، راح اعطيك اياها. 9؟ لا لا، اعذرني، لا مو 9، اكثر. شو تريد؟ شو تريد؟ شو تريد؟ لك على نص قلب، على نص قلب، لا. اي هذا ليش ما اجيب البيتي؟ شو اسمه؟ يلا جيبه. انا ملقلق اني. okay شباب، طبعا هنا وصلنا نهاية مقطعنا. اذا عجبك الفيديو طق like واشتراك، اهم شيء توصلونا 250 like حتى نرجع يا ويري، حتى نرجع نسوي مقلب ثاني برضا. لا لا لا، همزين. همزين رضا من النوع اللي يعني يتحمل شقه يعني. لا، وانا يعني اصلا متقبله الفكره، تدرون ليش قابل؟ فنك تسال ليش قابل يعني؟ ليش؟ على مود تبني لي واحد جديد، وهاي قاعد تعدلها. يا وري. okay طبعا انا شايل هم. لقاء هاي ايش راح اعدلها؟ ما ادري. اقول لك لا. يلا بدي نساعدك شوي. اشوفهم شكو ورا ال dirt بربك. يا dirt؟ لا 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 لا، فيديو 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 جديد خاص لله، هذا الورا ال dirt. okay، طبعا هذا الفيديو هذا ورا ال dirt، اكو شيء شغله راح تشوفوها بقناه رضا. تلقون قناة رضا بال description، روحوا تشيكوا عليها وراح تشوفون بقناه رضا يا لا. شكرا. شكرا شكرا على الدعم، شكرا. طبعا والله شيء يعني لفت نظري صراحه، هو انا ما ادري يعني. هو ان شاء الله شيء يعجبكم. هو ما بي خير. إن شاء بس بربك جبت اليوتيوب مو؟ هو لا، بالفيديو اقعد اقول لا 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 تلمح، لا تلمح، لا تلمح، لا تلمح. okay، ما لمح. okay شباب، طبعا وصلنا 250 like، يلا 250، حماس حماس حماس، على عناد. 250. على لا. عناد. مو 250، ليش؟ على عناد هذا حتى 300. مو حتى نسوي هسوي، خلي يوصلونا 250 حتى نسوي مقلب ثاني. okay، كاميرا عمود، okay. يلا like like شباب، like يلا like like.